السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ومرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم فيديو جديد مع وصفه جديده. غادي نحضروا واحد الوصفه سهله جدا وجد اقتصاديه وكتستعمل في بزاف ديال الامور. غادي نحضروا السيرو اللي كيصلح عند اللي كتسقيو به كيكات او بسبوسه او كيتستعمل في بزاف ديال الحوايج بمكونات جد اقتصاديه كيف كتشوفوا معايا. راه متواجدين في اي بيت. غادي نحتاجوا نص كاس ديال السكر. انا بالنسبه للكميه راه درت غير كميه قليله، تقدروا تدبلوا الكميه. انا درت هنا نص كاس، تقدروا ديروا كاس او جوج كيسان، المهم على حسب الكميه اللي بغيتو. انا غندير غير كميه قليله. وعندنا هنايا نص حامضه، اللي دار كاس يدير حامضه. والماء غادي نحتاجوا كاس ديال الماء، كاس كبير ديال الماء بحال هذا. واللي دار مثلا كاس ديال السكر يدير جوج كيسان ديال الماء، اللي دار كاس ونص السكر يدير 3 الكيسان ديال الماء. يعني كل نص كاس ديال السكر كيعادلوا كاس ديال الماء ونص حامضه، نصف حامضه. كيف قلت لكم اول حاجه غنحتاجوا عندنا السكر نص كاس ديال السكر، كاسرول طبيعه الحال. غادي نزيد عليها كاس ديال الماء كتشوفوا، وغادي نعصر مكونات جد اقتصاديه سهله دغيا كيوجد وصالح لجميع الانواع ديال الكيك او بسبوسات. غادي نعصر هاد الحامضه. غنحاول نعصرها في السلافه الداخليه. كيف كتشوفوا بعد ما عصرتها غادي نشد هاد العصير ديالها وغادي نخلط هاد الماء وغادي نخلط مزيان. من بعد غادي نديرو فوق نار مهيله ونبقى نخلط حتى يطيب لينا هاد السيرو، حتى كيعقد وكيطيب. ها انا درتو فوق العافيه معتدله، ما هي قليله ما هي مجهده بزاف. وغادي نبقى نحرك حتى يطيب ليا هذا الماء. راه كيجي بنين مزيان، متبدلش منه. وراه كيف شفتوا راه جد اقتصادي. نخليوها حتى يطيب لنا السيرو. عاد غادي نخليوه يبرد، من بعد غادي نستعملوه.
كيف كتشوفوا هو قريب يطيب، بدا داك البخار كيطلع. ودابا من بعد ما طلع لنا هذا البخار كيف كتشوفوا غيكون السيرو ديالنا راه طاب صافي. دابا غادي نطفيو عليه ونخليه يبرد كيف قلت لكم حتى يبرد مزيان. عاد تقدروا تسقيوه بالكيك او البسبوسه او داكشي اللي باغيين ديروا به. ها هو وجد لينا السيروم ديالنا، السيرو ديال الحامض سيترون يجي رائع. كنصفيوه بالصفايه بحال هكا وكنحتفظوا به في الثلاجه اولا غير خارج الثلاجه، ماشي ضروري يكون في الثلاجه حتى كيبرد عاد كنستعملوه. ودابا كنتمنى تعجبكم هذه الوصفه، ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد الوصفات. والى اللقاء الى الفيديو المقبل ان شاء الله.